اهلا بيكم مرة تانية في موضوع المقابلة الشخصية للوظيفة او الانترفيو وازاي تنجح فيها. النهاردة هنتكلم على اشهر اسئلة بتتسأل في المقابلة الشخصية للوظيفة. يمكن الفيديو اللي قبل اللي فات كنا بنتكلم على اهم الاسئلة او اهم 7 اسئلة اللي بتتسأل في المقابلة الشخصية للوظيفة. النهاردة هنتكلم على اشهر 7 اسئلة بتتسأل في المقابلة الشخصية للوظيفة وازاي نجاوب عنها. وعلى فكرة الفيديو ده رقم 10 مش رقم 9. يعني يمكن هتسمعوا بعد الفاصل ان هو ده كان تسجيل قديم وبلوك قديم، وده معاكم اللوك الجديد، انه كان الفيديو رقم كان متسجل قبل كده، كنت بقول ان هو الفيديو رقم 9، انما في الحقيقة هو رقم 10 في سلسلة الانترفيو او هاو تو سكسيد ات جوب انترفيو. اللي مهتم بموضوع المقابله الشخصيه للوظيفه وازاي تنجح فيها خليك معانا في الفيديو ده لحد الاخر، خليكم معانا بعد الفاصل. اهلا بيكم في الفيديو رقم 9 من سلسله الانترفيو او المقابله الشخصيه للوظيفه وازاي تنجح فيها او هاو تو سكسيد ات انترفيوز. النهارده هنتكلم على اشهر 7 اسئله بتتسالها في الانترفيو، وهنبدا باول سؤال، وهو لما يسالك الانترفيور يقول لك ايه اللي انت متوقعه من الوظيفه او ايه اللي انت منتظره من الوظيفه. الاول نقول الانترفيور بيسال السؤال ده ليه. اولا هو بيساله لان بيبقى قلقان ومش عارف هل انت هتبقى ساتسفايد او راضي عن الوظيفه ولا لا. طيب ده بالنسبه ليه بيسال الانترفيور. الاجابه بتاعته هتبقى ازاي؟ هتقول له والله انا بحب الوظيفه اللي انا اقدر استخدم فيها مواهبي ومهاراتي وخبرتي وكفاءاتي واطبقها فعليا في الوظيفه واحقق بيها نتائج اكتر من ممتازه. لا مش بس كده، انا كمان بحب التشالنج، انا بحب التحدي في شغلي وبحب ان انا اخد مسؤوليات جديده او مسؤوليات اضافيه، لان عاده المسؤوليات الاضافيه او التاسكات الاضافيه بتخليني اتعلم حاجات جديده وبتضيف لخبرتي وكمان بتخليني اكبر في المجال بتاعي. ده بالنسبة للإجابة الأيديال على سؤال لما يسألك أنت تتوقع إيه أو إيه اللي أنت متوقعه أو اللي أنت منتظره من الوظيفة الجديدة. نيجي بقى للسؤال التاني، وهو لما يسألك الانترفيور ويقول لك أنت شايف أدائك كان عامل إيه في الانترفيو ده أو المقابلة دي. طبعا السؤال ده سؤال ذكي جدا من الانترفيور، وبيشوفك أنت هتجاوب عليه إزاي، وبيختبر مهاراتك في الهاندلنج او انك انت ازاي تتعامل مع الاسئله الغريبه والاسئله الصعبه لما بيسال سؤال زي ده. طيب انت لو جيت جاوبت انا والله عملت كويس في المقابله، هيديله انطباع انك انت راجل مغرور وواثق من نفسك زياده عن اللزوم. الله، طب ما ايه الحل؟ طب اقول له لا ما عملتش كويس في المقابله. طب لو انت قلت له لا ما عملتش كويس في المقابله، هيدي انطباع انك انت مش واثق من نفسك وبالتالي هتفقد فرصتك في انك انت تنجح في المقابله. طب ما هجاوب ازاي؟ يعني ايه الاجابه؟ هجاوب اقول ايه؟ بص يا سيدي، اولا الاجابه الدبلوماسيه والاجابه النموذجيه بالنسبه لسؤال زي ده، هتقول له اعتقد ان حضرتك الهدف من الانترفيو النهارده ان ادري حضرتك كل المعلومات عني والانطباعات عني، وحضرتك هتشوفها هل هي مناسبه بالنسبه لمتطلبات الوظيفه ولا لا. وانا حاسس لحد دلوقتي ان احنا يعني كل واحد فينا شاف وعرف ايه الحاجات المشتركه بيننا سواء انا او الشركه، وشايف اننا يعني سواء انا او الشركه ان احنا متفقين في معظم الحاجات المشتركه واللي بتلبي طلبات الوظيفه. ده اللي انا شايفه لحضرتك لحد دلوقتي، وبرضه حضرتك شوف يعني هل كلامي ده مظبوط ولا لا. نيجي بقى للسؤال الثالث، وهو لما يسألك الانترفيو يقول لك ايه اللي انت ممكن تضيفه للشركه وتبقى اد فاليو بالنسبه للشركه ويخلينا نعينك في الوظيفه دي. اجابه السؤال ده انت لازم تركز على اهم نقاط القوه عندك واللي تخليك بالفعل انت اضافه بالنسبه للشركه. طب زي ايه مثلا؟ هتقول له والله انا عندي علاقات قويه جدا جدا مع كل العملاء في الشركه وبيثقوا ثقه تامه في الكلام اللي بقول لهم عليه، لان انا دايما اونست معاهم وبقدر اقنعهم بالخدمات اللي بتقدمها الشركه. وكمان تقول له ان انا في معظم الشركات اللي انا اشتغلت فيها كل زملائي بيعتبروني يعني المونيتور بتاعهم او الجايد بتاعهم، وبيستشيروني في معظم الحاجات اللي تخصهم، ودايما بياخدوا بالنصائح والتوجيهات اللي بقول لهم عليها وبيطبقوها. مش بس كده،
لا كمان انا دايما متجدد في مجال شغلي، وبقدم افكار جديده بتفيد الشغل، وتقول له واحده من الافكار دي اللي انت طبقتها وحققت بيها ارقام، وتقول له الارقام، يعني تقول له التحقيق ده بالارقام وبالنسبه المئويه نتيجه تطبيق الفكره دي، واللي بتؤكد انك انت يعني متجدد وبتقدم افكار جديده ودايما يعني كرييتيف او انوفيتور، ودي من ضمن الحاجات القويه جدا جدا وبتعتبر اضافه بالنسبه للشركه. أول سؤال وهو لما يسألك الانترفيور ويقول لك اديني أمثلة كده عن تحقيقاتك ونجاحاتك اللي أنت حققتها في شغلك، ولو في سكسس ستوري أنت حققتها برضه ممكن تقول لي عليها. طبعا زي ما قلنا قبل كده انك انت لازم تكون مجهز لستة بالتحقيقات بتاعتك والنجاحات اللي انت عملتها في الشركات اللي انت اشتغلت فيها قبل كده، او حتى لو في شركة واحدة. وده طبعا لو انت يعني كان عندك خبرة واشتغلت في شركة او في اكتر من شركة. طيب النجاحات دي ممكن تكون زي ايه؟ انك انت مثلا ممكن تكون عملت برزنتيشن او محاضره واتكلمت فيها عن الخدمات اللي بتقدمها الشركه او المنتجات اللي بتقدمها الشركه، وقدرت من خلالها انك انت تتعاقد مع شركه من الشركات وتخليها تتعاقد مع الشركه بتاعتك. فبالتالي دي بتبقى يعني اتشيفمنت وقصه نجاح، انك انت من خلال المحاضره بتاعتك قدرت تقنع الشركه وتخليها تتعاقد مع شركتك. طيب ايه تاني؟ انك انت تكون مثلا ممكن حضرت معرض او مؤتمر وقدرت من خلال المؤتمر ده انك انت تقنع عميل او مجموعه من العملاء وتخليهم يتعاملوا مع الشركه، سواء كانت الشركه بتقدم خدمات او بتقدم منتجات. طيب نفرض ان الشركه او الشركات اللي انت اشتغلت بيها ما فيهاش لا نظام مثلا المعارض او نظام البرزنتيشن او المحاضرات او كده. طب انت على الاقل هتقول له على انك انت حققت التارجت بتاعك او المستهدف المطلوب منك في الشركه. دي في حاله لو الحاجات اللي احنا قلنا عليها مش موجوده. طب نفرض انك انت بقى راجل فريش جراديويت، مفيش بقى خبره خالص، يعني ما اشتغلتش في شركات قبل كده. طب هتقول له حاجه؟ طبعا هتقول له على يعني نجاحك انت وتحقيقك في المدارس اللي انت كنت فيها والكليه اللي انت كنت فيها. وحتى لو مفيش تقدير عام ان احنا نعتبر ان هو نجاح، هتكلمه لو انت متفوق في ماده من المواد سواء في المدرسه او في الكليه، وتقول له انك انت كنت متفوق جدا جدا في الماده دي، جبت مثلا فول مارك في ماده، فبالتالي دي تعتبر حاجه من الحاجات النجاحات اللي انت حققتها. المهم انك انت اهم حاجه تعمل فوكس وتركز على او تعمل هايلايتنج على الحاجه اللي انت نجحت فيها وحققت فيها قصه نجاح او حققت فيها اتشيفمنت وحاجه حاجه مميزه. بالتالي تقدر انك انت تبقى مميز في الحته اللي انت نجحت فيها وتعمل عليها وتركز عليها وتظهرها له وتعمل عليها فوكس يعني. السؤال الخامس بقى وهو لما يسألك الانترفيور يقول لك انت ليه اشتغلت في اكتر من وظيفة واكتر من شركة في وقت قصير جدا؟ يعني انت مش شايف ان ده غريب يعني؟ اولا لازم تعرف ان يعني معظم الشركات ما بتحبش انها تعين حد يشتغل يعني في اكتر من شغلانة واكتر من شركة في وقت قصير. بيعتبروا انك انت هتعمل نفس الموضوع ده معاهم هم، يعني هتشتغل معاهم برضو كام شهر وتسيبهم. فهم طبعا دي ما بيفضلوش ان هو عينه واحد بيبقى ماشي بنفس الباترن او نفس الطريقه دي. طب انت في الحاله دي هتعمل ايه؟ في الاول خالص انت دي من خلال السي في، يعني وانت بتكتب السي في يعني هندي مثلا مثال. يعني انت مثلا جيت من شهر 6 2015 اشتغلت لحد شهر 6 2016، فدي تعتبر سنه انت كاتبها في السي في. طب جيت بعدها رحت شركه تاني من 6 2016 ل 12 2016، فدي اشتغلت فيها 6 شهور. جيت رحت انت مثلا من 1 2017 لحد مثلا 10 2020، ادي ثالث شغلانه، فدي فتره قصيره جدا. طب نعمل ايه بقى واحنا بنكتب السي في؟ نيجي الفتره القصيره اللي هي 6 شهور اللي هي من 6 16 ل 12 16 دي ما نذكرهاش خالص، نشيلها من السي في. فبالتالي دي بتحسن يعني بتحسن الشكل وبتبين انك انت ما بتنقلش كتير، مفيش تنقلات كتير في فتره قصيره. طيب ايه تاني غير السي في؟ تاني حاجه انك انت ما تجيبش اللوم ابدا على الشركات او الناس اللي انت كنت شغال معاهم، ودايما تنسب ان السبب للظروف
اللي هي يعني الظروف اللي انت مريت بيها والشركات مرت بيها، سواء بقى يعني الشركه مرت مثلا بداون سايزنج او لي اوف زي ما بيقول تسريح عماله، او اكوزيشن اللي هو الاستحواذ شركه على شركه، او ممكن يكون ميرجر يعني اندماج شركه مع شركه. طيب لو ما حصلش بقى الحاجات دي سواء الاكوزيشن او الداون سايزنج او الميرجر، او ما حصلش حاجه من الحاجات دي، برضو انت بترجعها ل او بتنسبها لظروف تانية. زي ايه مثلا؟ زي انك انت تكون مثلا سكنك بعيد عن الشركه، سواء انت بقى نقلت سكنك بعيد عن الشركه او الشركه نقلت مكتبها بعيد عن سكنك. المهم يكون في اسباب تانية قويه يعني ادت الى انك انت يحصل التنقل من اكثر من وظيفه او من شركه لشركه. يعني دايما تنسبها لظروف تبقى خارجه عن ارادتك انت، مش انت اللي قاصد انك انت او طبعك انك انت تتنقل من شركه لشركه او من وظيفه لوظيفه. فبالتالي لو انت قلت له الظروف وهم اقتنعوا بالظروف اللي انت قلت لهم عليها، فبالتالي دي هتبقى اكسبتد بالنسبه لك. انا شايف انك ما عندكش خبره كفايه في المجال ده انك انت تقدر تقوم بمهام الوظيفه دي، حسب اللي انا شايفه يعني. ولا انت مش معايا؟ ده صيغه السؤال السادس. وهو في الحاله دي هو الانترفيور عنده حق. ليه بقى؟ لان هم طالبين مثلا خبره سنتين وانت عندك خبره سنه واحده. في الحاله دي اوعى تقول له ان انا لا السنه الواحده دي او الخبره السنه الواحده دي كفايه قوي ان انا اقوم بمهام الوظيفه. انت كده بتقول له ان كلامك مش صحيح. طب امال هتجاوبه ازاي؟ اول حاجه هتوافقه وتقول له انا مع حضرتك، يعني الخبره مش كفايه، لكن في نفس الوقت هتقول له انك انت عندك من الكفاءات والقدرات انك انت تقوم بمهام الوظيفه دي على اكمل وجه. وفي الحاله دي انت بنقاط القوه اللي انت هتعددها له وتعدد له اكتر من نقطه من نقاط القوه عندك، وبالتالي هتخليها تتفوق على نقطه ضعف واحده وهي نقص الخبره. الطريقه دي من اقوى وانجح الطرق في اجابه على سؤال زي ده. ليه بقى؟ لانك انت اول حاجه انك انت وافقت الانترفيور الكونسيرن بتاعه او التحفظ بتاعه على نقص الخبره، وهي انك انت ما عندكش خبره كفايه. تاني حاجه انك انت حولت اهتمامه من نقطه ضعف واحده اللي هي نقص الخبره الى مجموعه من نقاط القوه عندك. بكده انت تقدر تقنعه بنقاط القوه اللي عندك وتخليه ان هو ياخد قرار في صالحك، ويعني بعدت تماما عن نقطة واحدة من نقاط الضعف وهي نقص الخبرة. في الحالة دي هو هياخد القرار وهيقتنع بكلامك انك انت مجموعة نقاط القوة دي هتجب او تغطي على نقطة الضعف، وبالتالي هتقدر تقوم بمهام الوظيفة على اكمل وجه. سابع سؤال واخر سؤال، وهو لما يسألك الانترفيور يقول لك ايه الحاجات اللي بتعصبك او بتضايقك او بتثير غضبك. إجابة السؤال ده لازم تقول له على الحاجات اللي بتدل على يعني نضج شخصيتك، والحاجات اللي يعني بتدل على انك انت عندك مهارات اداريه. طب زي ايه؟ هتقول له مثلا والله لما الاقي حد بيكذب، دي حاجه بتضايقني جدا. وكمان لما الاقي حد يعني ناس ما بتلتزمش بالمواعيد بتاعتها وخصوصا مواعيد الاجتماعات، دي تاني حاجه. تالت حاجه لما الاقي مفيش يعني مساواه بين الموظفين، بلاقي فيه اللي هو ديسكريمينيشن، وبلاقي فيه ناس يعني مفيش مساواه بينهم. يعني تكلمه وتقول له كلام كله راجع للحاجات الإدارية داخل الشغل، وبالتالي ده بيبقى أنسب إجابة. لو في عندك طبعا حاجات تانية أكيد ليها علاقة بالشغل بتقولها له بتذكرها له بجانب الثلاث حاجات دول، بس دول من أهم 3 حاجات اللي أنت تقدر تجاوب بيهم على سؤال زي ده. في النهاية بتمنى الفيديو يعجبكم وتستفيدوا منه. ما تنسوش دعمكم للقناة بالاشتراك فيها وعمل لايك وشير. شكرا لوقتكم وحسن المشاهدة. كان معاكم علاء غزال، تحياتي وإلى اللقاء. السلام عليكم.